السلام عليكم يا جماعة. إن شاء الله في الفيديو ده أنا هحاول أتكلم عن كونسبت مهم جدا. كونسبت في أي مايكرو كنترولر، في أردوينو، في راسبيري باي، في بيجل بون، في أي حاجة. فالكونسبت ده مهم جدا، ولازم يكون أي حد بيبرمج وبينترفيس أي حاجة مع البوش بوتونز لازم يكون عارف الكونسبت ده. فإن شاء الله أنا هشرحه النهاردة. فتعالوا كده نبتدي. بس بالأول أنا عندي مثلا مايكرو كنترولر at ميجا 32. ميو دي اللي هي اختصار المايكرو سي كنترولر at ميجا 32 النوع بتاعه. طيب، هنفترض مثلا ان انا هوصله على بوش بوتون. فانا هنفترض مثلا ان السلكه دي هي البين بتاعه المايكرو كنترولر بتاعي، وانا موصله على بوش بوتون، موصل نهايه البوش بوتون ده بجراوند. فانا دلوقتي لو جيت اقرا القرايات بتاعته، عملتها مثلا على اي، يعني عملت كود وبصيت على السيريال كوميونيكيشن بتاعته، وببص على القرايات في السيريال يعني، هلاقي ان كل شويه بيطلع لي هاي، وكل شويه بيطلع لي لو. ايه هاي وايه لو؟ هاي طبعا ده اللي هو ال1 لوجيكال 1، اللي هو ال1 اللي هو الهاي فولت، اللي هو 5 فولت مثلا حسب الانبوت بتاعك. والزيرو ده اللي هو اللو فولت، اللي هو 0 فولت يعني. ففي كهرباء من الاخر او مفيش كهرباء. فالمفروض كل شويه بيطلع لي هاي ولو هاي ولو، وده المفروض مش صح، لان المفروض مثلا ان انا لما ادوس بيطلع لي هاي، او بشيل ايدي يطلع لي لو، او العكس، ايا كان. فانا ايه المشكله دلوقتي دي عندي؟ المشكله دي بتسمى فلورينج ستيت. ايه هي الفلورينج ستيت؟ الفلورينج ستيت دي يعني زي حاله عايمه كده، انا ولا منها هي لو ولا منها هي هاي. فدي مشكله. فايه سبب المشكله دي؟ اصلا احنا لما نيجي نشغل المايكرو كنترولر بتاعنا على البريد بورد او في اي مكان، لازم ان انا بحط معاه كلوك. كلوك ده اللي هو الكريستال اوسيليتور بتاعي. بيكون مثلا عدد معين من الفريكونسي، يعني 16 ميجا هرتز، 8 ميجا هرتز، ايا كان. فالفريكونسي دي لما بتشتغل بتعمل ديسبيشن، بتعمل انرجي، بتطلع لي اي ام اي ويفز. ايه هي الاي ام اي ويفز دي؟ بتطلع لي الكترومagnetic انترفيرنس ويف، اللي هي تداخل الموجات الكهرومغناطيسيه. فالموجات دي او الويفز، الاي ام اي ويفز دي، لما بتخش بتراديت ويفز في كل المكان، وبتطلع منه وبتخش وبتبقى حواليك كمان. فالمفروض الويفز دي لما بتتداخل مع بعض ساعات بتعمل لي فيرتشوال كونكشن، او مش ساعات، هي دايما بتعمل فيرتشوال كونكشن بين البوش بوتن اللي انت حاطه والكونتاكت بتاعه، اللي هو الحديد اللي هما بيلمسوا في بعض. فانا عشان اتجنب الحكايه دي، ان هي بتخلي لي فيها مشكله كبيره جدا، اللي هي فلودنج ستيت، اللي انا مثلا لو مشغل لمبه عايز ادوس عليها تنور، او اشيل ايدي تطفي. فالمشكله دي طبعا بتفضل تطفي وتنور تطفي وتنور من غير ما ادوس اصلا، لان ساعات هو شغال، او مش ساعات، هو على طول شغال هاي ولو هاي ولو هاي ولو. فانا عشان احل المشكله دي لازم اعمل حاجه اسمها بول اب ريزيستور. ايه هي البول اب ريزيستور؟ اللي انا باجي هنا من بعد البن، بقوم موصل ريزيستنس مثلا 10 كيلو اوم، واوصل نهايتها بخمسة فولت، بحيث لما انا ابقى شايل ايدي خالص ومش دايس على البوش بوتن بتاعي، هو اوريدي شايف على طول 5 فولت متوصل عليه، يعني هو شايف على طول هاي. اول ما انا ما هدوس، اقوم شايف ان الالكترونز هتمشي من هنا، وهتقوم رايح على طول ايه للجراوند. الالكترونز كلها هتتحط في الجراوند، فمعنى كده ان انا ايه، خلاص مش من 5 فولت راح على طول لزيرو فولت. فانا كده خلاص عملت تو ستيتس من غير ما هو يكون بيتلخبط او بيعمل حاجات راندملي يعني، غلط. ف بس فهي دي حل المشكله، ان انا احط ريزيستنس واوصلها ب5 فولت بس. طيب، في حاجه تانية. ممكن مثلا واحد يفكر في حاجه، يقول طب وانا ليه مثلا احط ريزيستنس؟ طب انا ممكن احط سلكه كده على طول اوصلها ب5 فولت. انا فعلا كده هبقى شلت النويز، هبقى شلت الالكترومagnetic ويفز، الانترفيرنس بتاعها. طيب، ليه اعمل كده؟ ليه، ما قصدي ما اعملش كده. ما اعملش كده لان انا لو انا نفترض ان انا عملت كده ودوست البوش بوتون بتاعي، ايه اللي هيحصل؟ هيحصل ان ده هيبقى شورت سيركت مع الجراوند، يعني 5 فولت هتكون شورت سيركت مع الجراوند. معنى كده طبعا ده كده حاجة غلط جدا يعني. فانا ازاي اعمل كده؟ فهي الحل بتاعها ان انا بعمل الحل ده، ان انا بوصل 5 فولت مع الريزيستنس، وبتبقى مثلا الريزيستنس القيم دي 10 كيلو اوم، 20 كيلو اوم. طب الارقام دي اكزاكتلي مثلا بجيبها منين؟ بجيبها من الداتا شيت بتاعه المايكرو كنترول. هتلاقي مثلا كاتب لك كده في الداتا شيت ان البول اب ريزيستور بتاعه المايكرو كنترول ده مثلا بتتراوح مثلا رينج مثلا من 50 كيلو ل 100 كيلو، او من 10 كيلو ل 50 كيلو، ايا كان يعني. فساعتها احنا هنعرف تحطها بكام بالظبط. بس يبقى ريكاب كده اللي انا قلته، ان احنا عندنا مايكرو كنترولر وعايز اعمل له انترفيسنج مثلا مع بوش بوتون، ما ينفعش ان انا اعمل له دايركت كده، لان بتطلع ويفز. فالويفز دي بتاثر لي عليه، بتعمل لي فيرتشوال كونكشنز مع البوش بوتون بتاعي، فبتخلوا لي في فلوتنج ستيت، ودي المشكله بتاعتنا. فانا عشان احل مشكله الفلوتنج ستيت لازم اعمل حاجه اسمها بول اب ريزيستور.
البرو ريزيستور دي اوصلها مثلا بخمسة فولت او ايا كان الرقم بجيبه من الداتا شيت. بعد ما بوصله كده بيبقى حليت المشكله دي. طب انا ليه ما وصلوش شورت سيركت كده على طول مع 5 فولت؟ ما ينفعش، عشان ما يعملش شورت سيركت الفولت الفي سي سي، ما يعملش شورت سيركت مع الجراوند. بس دي كانت البرو ريزيستور، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي. شكرا.